عسلامة، مرحبا بكم. كيف ما تشوفوا اليوم ولا معناتها l'ouverture نتاع ال Paper Clip اللي هي معناتها مكتبة مش كيما المكتبات الكل. احنا عندنا grossiste نمتازوا به اللي هو ال SRD، شركة الرئيس للتوزيع. هذاك علاش عندنا bon grand choix في البلايص الكل، معناتها partout livré والسلعة الكل. وهذاك علاش حلينا détail باش ال client يبدا satisfait ويلقى كل شيء موجود لنا. l'emplacement تاعنا في باب جديد، جايين وراء شركة الرئيس للتوزيع اللي هي العباد الكل تعرفها، شارع محمد علي باب جديد سوسة، وما بين وراء البلدية بالضبط. ومرحبا بكم في كل وقت. اليوم l'ouverture عملناها و à partir de demain de 8 نبداو نخدموا، وان شاء الله بقدرة ربي ال client تاعنا يبدا satisfait وكل شيء موجود ويعجبه كل شيء، سواء من ال prix، سواء من ال qualité، سواء من ال service ان شاء الله. عسلامة، مرحبا بكم. اليوم عملنا l'ouverture نتاع Paper Clip، ان شاء الله يكون عجبكم ال local. عندنا les produits الكل موجودين، les gammes الكل، الرخيص، الغالي، المتوسط. ان شاء الله المواطن اللي باش يجينا باش يكون فرحان، باش يلقى اللي حاجته به الكل. ومرحبا بكم الناس الكل.